الشريط بتاعت الواد بتاع اللي كان بيتكلم، اللي كان بيهدد ده، اللي زعناه امبارح ده. وانا قلت برضه الشريط ده نزعته امبارح وقلت دي ليست رساله تهييل، وانا حريص ان احنا ما نهيجش، وحريص ان احنا نخلي الناس تبقى اعصابها مرتاحه. انما لما شفت هذا الكلام قلته كحاجه، وبلغت حتى بيه، قلت له يا جماعه بلغوا اخواننا السودانيين هناك بهذا الكلام. وقلت له يا ابني حتى ان انا ضحكت عليك وطلعت صورتك اهو عشان لما هتروح المطار يمسكوك. طلع انه كلهم كده، طلع انه كلهم زي الولد ده. هنشوف الشريط مع بعض، ورونا الشريط يا جماعه. اقسم بالله المجازر هاتوا من اوله لاخره. تحدث في السودان انتم الذي سيتكبد الخسائر هذه، وحتكتب على ظهوركم، لانه المصريين لسه لحد دلوقتي بيكذبونا على حتى الاموات اللي توفوا 8 جزائريين. احنا عندنا حتى الصور بتاع الاموات دول، ما فيش حد حيكذب على اموات. هذه ما تدخلش في العقل، مش حتدخل العقل انه انسان يقول لك في اموات وما نكذبش في امور زي دي. اقسم بالله انتم من وصلنا لهذه الامور، انتم اللي وصلتوا روحكم. وحتشوفوا الجزائريين اللي راح يروحوا السودان مش الجزائريين اللي راحوا مصر. الجزائريين اللي راحوا مصر دول ناس عقال، دول دكاتره، اكثرهم مش من الطبقه الراقيه. دلوقتي مع وصول تذكره الى 5000 دينار جزائري اللي راح يروح للسودان، دول ما يعني خاوتي الجزائريين ما يديوهاش من عندي النقطة، راح يروحوا ثالث المجتمع، اللي ما يشتغلش، اللي ما تبكيش عليه يمه، اللي امه مش حتبكي عليه، مش حتعيط عليه، حيروح يتفرج. وقال لك مش عايزين كأس العالم، عايزين نرجع حق اخوتنا اللي توفوا في مصر. وحتشوفوا عمر أديب I'm sending you this message. I'm sending you this message. أنا نبعث لك هذه الرسالة ليك أنت من سيتحمل هذا وصل لخوتنا الجزائريين. والحرب اللي وقعت دفعتني إني نقول أنا ما نحبش نشم ريحة مصري، ما نزيدش نسمع بالمصار وقع. مصر نحيتها من الخارطة تاع دماغي، ما كاش مصر. هاك نجحت، أنت نجحت في انك تكره انسان جزائري كرهته في 80 مليون مصري، فيهم امام، فيهم استاذ، فيهم دكتور، فيهم صحفي، كرهتني فيهم كاع. وربي شاهد باللي انا بك انت كرهتهم كاع. معليش راك نجحت. الناس راح يقولوا باللي انا مهبول، انا مقود، معليش ما يهمنيش. واش درتوه راح واش زرعتو راح تحصدوا، راح تحصدوا. راني نسمع دوكا كنت تسمعوا في لا فيديو رضا سيتي ساز يبكي. باش تبكي راجل يحب لك، عشان تبكي راجل. وقولوا دي اوانطه وده كلام شوارع وكلام ما سمعتم به وقع في الجزائر اليوم، ما هو الا مقدمه لنهايه العلاقه الجزائريه المصريه. مش عايزين علاقات دبلوماسيه. ضربت الفريق الوطني وكنا نتستر على العلاقات الدبلوماسيه، قلنا دول اخواتنا ودول اشقه وبيناتنا تاريخ. اليوم اثبتتم لنا انه